وين تيكون الغرور مليح وين تيكون مش مليح. خلينا نبداو كي يكون الغرور، وين تيكون الغرور مش مليح. Par exemple كي تبغي تبدا حاجة جديدة في حياتك، بغيت انت تبغي تبدا sport، تبغي تبدا خدمة جديدة، تبغي تقرا كتوبة، تبغي تبدا تقرا قران، تبغي تبدا تصلي، تبغي تروح تصلي المسجد، في تحس روحك يجيك واحد الشعور مش مليح، تحس روحك بلي شغل بواحد التقزز هكا ولا مش حاصل هنايا. طبعا حاشا الصورة تاع الدين وكاع، لكن يعني نهضر على بصفة عامة، تحس بواحد الشعور باللي هذا ماهوش انت. هذاك الشعور هو الغرور تاعك، هذاك الشعور تاع التقزز، هذاك الغرور تاعك راه يمنعك باش تبدا حاجة جديدة. Par exemple كي تبغي par exemple تبغي تبدا تصلي ولا تحس روحك شغل وانت تصلي وتفوت، par exemple تفوت امك شافتك ولا باباك شافك ولا صاحبك شافك هكا فايت normal، ولا كي تكون تصلي في المسجد ولا والناس بداو يشوفوا فيك، تبدا تحس بواحد الشعور شغل باللي هذا ماهوش انت، تحس باللي هذا ماهوش انا، انا ما نصليش، فهمني؟ تحس باللي بيك شغل كيف فاهمها لك، تحس باللي انت بعدت على الطوايج تاعك وراك دير في حاجة مليحة. كيف فاهمها لك، ما نقدرش نشرحها لك. المهم تحس بواحد الغرور كيما هكا، تقول انا نروح نديك الحية، انا نروح نتريني، انا نروح نقرا، انا نقرا كتوبة، راك فاهمني؟ تحس بواحد الشعور ما سيء بزاف كي تبغي تبدا ديك الحاجة جديدة، فاهمني؟ فالغرور يكون ماشي مليح كيما قلت لك، كيمنعك من انك تبدا عفسه جديدة. وين الغرور يكون مليح؟ الغرور يكون مليح كي تبغي تحافظ على النجاح. Par exemple انت بديت تريني، بديت تصلي، بديت تخدم par internet، بديت تطور من نفسك، بديت تتثقف، تقرا كتوبة، بديت تقرا قران، فاهمني؟ بديت تتطور، تحسن من نفسك، بديت تتطور اكثر، بديت تتلاقى مع الناس، بديت تكون علاقات اجتماعية وكاع. كي توصل لواحد ال niveau مليح، par exemple كي تشوف par exemple حاجة تاع منصة تاع اباحية ولا فيديوهات تافهين ولا، تحس بواحد الغرور كيما هكا، تقول انا نتفرج هادو الفيديوهات، راك حاصي روحك، انا نتفرج اباحية، داك مهبول نتايا، انا نمارس ديك العادة السيئة، مهبول نتايا، فهمني؟ في تحس باللي هادو الصوالح موش niveau تاعك، تحس روحك باللي بطلع في ال niveau، بطلع في السما، فهمني؟ تحس روحك بلي انت هادو تاع اباحية، اش كيتفرج؟ يتفرج زوبيا، يتفرج اباحية، يتفرج غير الزوبيا، فهمني؟ تحس بواحد الغرور هو ماهوش تكبر ولكنه غرور جيد، غرور مفيد، فهمني؟ غرور يخليك تحافظ على النجاح تاعك. تقول par exemple، تقول الفيديو التافهين انا نتفرجهم، الفيديوهات غير الناس اللي غير فارغ شغل، انا مانيش فارغ شغل، ماشي تاع هادو الصوالح، فهمني؟ ولا par exemple في النظافة وكاع، شغل ما تقدرش تسمح في روحك وانت شغل par exemple كي يصيبك كاش واحد ولا تعتني بنفسك بزاف، تولي تنقي روحك، تستيكي روحك، تستف روحك، شغل باش تكون مستف مريقل نقي وجديد، يجي واحد يقول لك بلي تستيكي روحك بزاف، تقول لك حاسي روحك انا نخرج كيما هكا، حاسي روحك نخرج انايا فمي ريحه تاع مخانزه ولا سناني صفرين ولا نخرج وانا وجهي معمر عمش، فاهمني؟ حتى تحس روحك كيما هكاك، فاهمني؟ ولا par exemple كي تأمرك النفس تاعك باش تروح دير كاش معصية، يجيك فين داك الغرور، تقول حاسي روحك انا ندير هاد المعصية، حاسي روحك نصلي، شغل اللي يبدا عقلك يتفكر انا نصلي ونقرا قران وندير ديك ونتريني ونطور نفسي وكاع، ومع التالية نخسرها نروح ندير معصية، راك حاسي روحك، يبدا يجيك هذا التخمام. هذاك هو الغرور الايجابي، هذاك الغرور هو اللي تحقق في حياتك. اما هذاك الغرور تاع البدايات تاع انا مانيش نبي نبدا content creation، نخاف ماني content creation تاع الناس تافهين، تاع الناس اللي تطلب، ولا par exemple انا كانوا يجوني الافكار من قبل، الحمد لله، par exemple ما نبداش نتريني. الحمد لله، هذا الحديث غير تاع الناس، غير تاع المبلعين في ريسانهم، فاهمني؟ يبداو يجوك الافكار السلبيه، يبدا يجيك ديك الغرور، الغرور هذا يبدا يسطع لك في الاعذار. هذا الحديد ماهوش sport. ولا par exemple تبغي دير فورما ولا تقول انا ما نطيقش نتريني، ما عنديش دراهم نتريني، وما نقدش نتريني برا، وما نقدش نتريني ب la barre fixe ولا calisthenics. نخبطك غادي كينا بصراحه، نخبطك بوني ولا تروح تقوم غادي كينا. راك تحوس دير حاجه، بدا باللي عندك، ماشي انت تحوس، ماشي يجيك داك الغرور وشغل زعما لا انا ما نديش ديك الحاجة parce que ما عنديش ديك، ولا parce que انا ما هذيك ماشي niveau تاعي. انت اصلا راك في ال zéro، كيفاش تقول بلي هذه ماشي niveau تاعي؟ انت راك في ال zéro، راك فاهمني؟ so هذا هو الفيديو. اذا تقينا من هذا الفيديو واستفاديت منه، ما تنساش ديرنا like و subscribe وتدخل تحت تشوف الانستغرام تاعي. والسلام عليكم.